السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد على القناة ديالي، معكم شيماء. قبل ما نبداو ما تنساوش تصليو على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. غنعطيكم ثلاثة ديال التعليقات قبل ما نبدا. اول حاجه، ما دايراش مكياج في عينيا حيت هاد العين هادي كانت نفخت ليا حساسيه، فما نقدر نحط عليها والو هاد الايام. ثاني حاجة هي ان هذا الفيديو درتو حيتاش وصلتوني لعدد تعليقات كبير وعدد يعني لايكات بزاف ومشاهدات بزاف، فحبيت نشكركم انني نجاوب على الاسئلة ديالكم في فيديو خاص ونشكركم منه، نقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم المستمر اللي يخطيكم عليا. وثالث حاجة هي غنعاود لكم شنو طرا ليا كنا نصور هذا الفيديو. هذا الفيديو كنت غنصورو نهار السبت، نهار الجمعة، ونحطو نهار الجمعة. بالحق كنت مشيت في المشاكل الله، فقت الصباح بكري باش نوجد راسي الخدمة ونصور لكم. فاش بديت كنوجد راسي ما قدنيش الوقت وال transport كان قريب يجي ليا، فانني بديت كنصور. مني مشيت كيف ما قلت لكم الخدمه، قلت غادي نرجع في العشية غنصور. خديت التصويره اللي هي غتشوفوا في la miniature، déjà تصورتها، كنت لابسه نفس اللبسه. جيت في العشية قلت صافي غادي نصور شويه، قلت صافي نمشي نجلس شوية نرتاح، جيت عيانه. فاش ارتاحيت جات عندنا واحد السيدة، بقينا جالسين وغير مشات السيدة حيت احنا تعطلنا شوية في الجلوس، بقينا كنتحتو، ايوا هي تنفخ لي هاد العين كاملة من الفوق. صافي بقيت samedi dimanche حتى lundi، اليوم عاد قدرت انني نصور لكم الفيديو، حيت بالحكم انني ما خداماش اليوم، عندي repos، فصورت لكم la vidéo. donc هادشي علاش تعطلت باش نحط لكم الفيديو، مع انا كنت غنحطها نهار السبت، نهار الجمعة او السبت، ولكن ما كتبش. donc دابا غادي نمشيو باش نجاوبوا على الاسئلة اللي كاينين في الفيديو ديال centre d'appel. donc انا غادي نمشي la vidéo ديالتي في la page ديالتي، الخدمة في centre d'appel. تسناو نحيدو الاشهار، واخا ما عرفتش كيطلعوا لي الاشهارات ولكن ما كنتخلصش اصلا من la chaîne. donc هي هادي الفيديو، غادي نوقفها حيت انا ما غاديش نسمع شنو كنت كنقول. غادي نبدا من les plus récents. انا نقول لكم علاش les commentaires les plus récents، باش اننا نجاوبوا على، حيت القدامين انا الاغلبية كنت جاوبت عليهم، يعني جدادين هما اللي باقيين ما جاوبتش عليهم تقريبا. غنبداو من اول تعليق اللي دار دابا 23 ساعه، يعني تقريبا نهار. انا كنت عيانه صراحه، انا اصلا دابا خصني ندير نضاضري وانا كنهضر، ولكن غيبقى يرجع فيهم l'éclat ديال ال ring light، فمن الاحسن اني نبقى في هكا. les repos واش نهار ولا يومين في السيمانه؟ شوفوا، كتسولوني واحد الاسئلة اللي مهمين جدا، ولكن المشكل انكم كتعموا. هذا هو الحاجة اللي لاحظتها فاش كنهضروا على les centres d'appel، راه ça dépend، راه كل centre d'appel وشنو هو ال programme ديالو. انا كنت خدامه في واحد centre d'appel كنا كناخذوا السبت والحد، عندنا السبت والحد off، يعني كنت في la vente ما كنخدموش السبت والحد، ولكن كاين سبت واحد في السيمانة كاملة كنخدموه، في الشهر كامل كنخدموه، يعني ثلاثة السبوته ما كنخدموهمش وسبت واحد كنخدموه. فاش كنخدمو داك السبت كيعطيونا ساعتين ديال pause déj وسط السيمانه، فهمتوا؟ يعني كندخل مثلا 8 6 في الايام العادية عندي ساعة la pause، في الايام اللي نخدم samedi كيعطيونا ساعتين ديال la pause، فهمتوني؟ donc normalement تيكون عندكم يومين. انا في الخدمة اللي خدامه دابا كيكونوا عندنا 2 jours، عندنا samedi dimanche او لا dimanche وشي jour وسط السيمانه. généralement تجوك تقريبا واحد ثلاثة سبوته off وتيجيك مثلا jour كتخدميه وسط السيمانه، وتقدري ت permuter، يعني تعطي شي واحد النهار ديالو كيعطيك النهار ديالو. مثلا انا عندي اثنين off، ولكن بغيت انا السبت تنعطي ال off ديالي لواحد مثلا بنت، والبنت كتعطيني السبت ديالها، كنولي انا جالسة السبت وهي خدامه اثنين. لا، هي جالسة اثنين وانا خدامه، هي هذيك، تسنى، هي كتولي خدامه جالسة نهار اثنين وانا خدامه اثنين، وانا نجلس السبت وهي تخدم السبت، يعني كنت كنقلبوا الادوار ديالنا. voilà. تاني حاجه، bonjour اختي، عندي la carte nationale وهاد العام ندوز nationale ان شاء الله، يعني في le 29 ماي. واش نقدر فاش نشد الباك ديالي ان شاء الله ندفع ليهم نخدم غير الصيف؟ وانا باغا نكمل l'université ولكن مازال ما عنديش 18 عام، عافاك نفعيني. انا نقول لكم les centres d'appel انا اللي كنت خدمت فيهم كيطلبوا الباك. انا اي centre d'appel كنت خدمت فيه، كنهضر لكم على les boîtes اللي معروفين، الا بغيتي تخدمي بالورقة ديالك تكون امورك مضبوطه، كيطلبوا ال bac، la carte nationale automatiquement كتكون عندكم. فإلا. حنا غنقلبوا par la suite هاد الفيديو، هاد ال question غنخليها هي الاخرى. غنقلبوا على les centres d'appel اللي كاينين وشنو كيطلبوا. حنا غنقلبوا على les grandes boîtes اللي معروفين، غندخلوا لجوجل ونقلبوا، غن partager معكم داكشي اللي غنلقى. بالنسبة للصيف، كيف ما قلت لكم البنات والولاد، حنا فاش كنبغيو نخدموا في شي centre d'appel، c'est نخدموا ب un contrat CDI. الا كنتو تخدموا ب contrat CDD، كيبقى هذاك الراي ديالكم، يعني contrat déterminé. اصلا هما راه عاطينك عام ولا 6 شهور déterminé، يعني قايلين لكم شحال المدة غتخدمي. عجبتيهم غي renouveler، وما عجبتيهمش راه غادي يقولوا لك بسلامه. ملي كتخدمي CDI، عندك الحق انك démissionner في اي وقت بغيتي مع un préavis. le préavis على حسب la société، généralement تيكون un mois، يعني تتعلميهم انك غتخرجي وصافي، هادشي اللي كاين. يعني بهذيك القضية الصيف نخدم 3 mois، راه عندك الحق تخدمي شحال ما بغيتي، غير هي ما غاديش نمشي انا centre d'appel نقول ليه غنخدم 3 mois، راه ما غاديش يخدمني logiquement parlant. يعني انا تنخدم، الا عجبتني الخدمة تنبقى، ما عجبتنيش الخدمة راه تن démissionner، هادشي اللي كاين. هادي هاي جيرل. والناس اللي كيقراو في l'université شحال من ساعة كيخدموا؟ الناس اللي كيقراو كيبغيو يخدموا mi-temps، كيمشيو عند la société، كيعطيوها l'emploi du temps ديالهم و تيقولوا ليها حنا بغينا نخدموا mi-temps. هما ديك الساعة تيشوفوا واش عندهم le besoin. généralement تتكون من 8 ل 2، 8 ل 1، على حساب le centre d'appel اللي غادي تدفعي ليه. ديما تنقول لكم على حساب l'activité وعلى حساب centre d'appel، حيت الا كنتي غتخدمي في الليل ماشي هي غتخدمي في الصباح، ولا كنتي غتخدمي بحال دابا الناس اللي عندهم contrat قديمه، حنا معانا عندهم 42 ساعة في السيمانه، حنا عندنا 44 ساعة في السيمانه، donc c'est différent. يعني ما تقدريش تعمي وتقولي généralement شحال تتخدمي. عامة حنا كنخدموا 9 سوايع، تيكون عندك نهار فيه 8 السوايع ديالك، هادشي اللي كاين. واحد كتب ليا ولا وحده: هادشي باش زوينين اللغات، كينفعوك. بصح هيا عطيني اصلا يا زوينة هاد القضيه، عطيني اجوبه. نعم كتنفع بزاف حيت تقدر تخدم في بلايص مختلفه. فانا غادي ندير هاد le commentaire بحكم انني ما كنتش commentيت. واش كتعطيهم شهادة ديال الباك؟ شهادة الباك انا ديالي باقا في la fac. يعني انا عطيتكم la réponse، انا كنت عطيتهم les copies légalisées، كانوا déjà باقيين عندي وكنت دفعت بهم. ما كتعطيهم شهادة الباك، كتعطيهم غير ال copie ديالها ولا légalisée كيكون عندك. انا كان عندي واحد ملف كنت خازناه في داكشي légalisé، كنبقى ندفع به. donc انا اصلا خدمت غير 3 fois، خدمت جوج مرات في centre d'appel ومرة في supermarché، وكنت كنخدم فاش كنت صغيرة في خدامي pâtisserie، داكشي عادي، فهمتوا؟ donc واش كيطلبوا اللغة الالمانيه؟ الله يرحم لك الوالدين الا كان شي مساعده. كنشكركم بزاف بعدا حيتاش كتعرفوا ت commenter، ولا يخطيكم commentaires ديالكم، فيما كنقراهم كنعرف ان الناس اللي كيتابعوني ناس راقيين، تبارك الله عليكم. عرفتوا الطريقة باش كتسولوني؟ كنلقى un commentaire في 100 commentaire اللي خايب ولا يعني كتكون الطريقة ما توصلاتش مزيان. اما الناس اللي كي commenter ليا، ما شاء الله، الطريقة ديال les commentaires rien à dire. واش كيطلبوا اللغة الالمانيه؟ اه، كاينين les centres d'appel باللغة الالمانيه. كان خدام فيهم واحد الولد كنعرفو قبل ما يمشي لالمانيا، وكان كيشد واقيلا 8000 درهم الا ما خفت نكذب، les primes بكلشي. donc تيطلبوهم وفيهم salaire مزيان. عندي 20 عام و B2 في anglais، واش ضروري الباك؟ واش ضروري الباك؟ غتشوف على حسب centre d'appel، حيتاش كاينين centres d'appel، كيف ما قالوا لي شي ناس في التعليقات، انا ما كنتش عارفاها، كيطلبوا ال niveau bac. حنا غادي ندخلوا نقلبوا مع بعضياتنا في مول كول سنتر. فاش غنسالي معكم الاجابة على التعليقات، غنحاول نجاوب على داكشي اللي قدرت عليه باش ما نطولش الفيديو. هذا الفيديو ما خصنيش نفوت فيه 30 minutes، ففاش غادي يبان لي راسي غادي نوصل ل 20 minutes ولا سميتو، غادي نحبس وغادي نمشي لمون كول سنتر باش نقلب معكم على الاجوبه، على الجواب ديال هذا السؤال. لانني انا كيف ما قلت لكم، اعوذ بالله من قولتي، انا كنت كنخدم ديما كيطلبوا لي الباك وما عرفتش واش ال niveau bac كيتقبلوا ولا لا. حنا غادي نقلبوا ensemble. مساء الخير اختي شيماء، انا عندي اللغة الهولنديه. كيف ما قلت لكم، سمحوا لي بزاف، انا ما عنديش فكرة على اللغة الهولنديه. اختي عافاك، واش ضروري الباك؟ عاوتاني شتي قلت لكم كاين هذا السؤال كيتكرر بزاف، انا غادي نجاوبكم عليه ان شاء الله. سلام اختي، شكرا لك بزاف. على واجب، نتوما اللي شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. بغيت نسولك، واش réception فيها سكريبت ولا غير les missions؟ لا، réception ما فيهاش script. réception d'appel كيوصلك l'appel على حساب le besoin ديال le client، وانت تقدري ديري سكريبت ديالك. كيفاش نقدر ندير سكريبت ديالي؟ فاش كندخل l'activité وكنعرف شنو هي، كنمشي للدار وكنبدا ندرب، كنقول الا وصلني هذا ال client، حيت كنكون عارفه راسي ال client شنو غادي يقدر كاع يسولني، انا عارفه راسي ال produit اللي كنخدم عليه، كيكونوا عندي واحد les besoins كيتعاودوا. فانا السيمانة الاولى والشهر الاول كيكونوا الناس كي assisterوكم، ما كتكونوش بوحديتكم، فكتبداو تسمعوهم كيفاش كيجاوبوا، كيكون عندكم ورقة وستيلو، كتبقاو ت noterو الاجوبة اللي كيبانوا لكم pertinentes، يعني اللي كيبانوا لكم انهم يقدروا يعاونوكم. فكتبقاو انا نقول لكم بحال هكا، بحكم المدة كيولي لسانك مطلوق. غير باش نقول لكم ما خفتو والو، ما خفتو والو. les centres d'appel فاش كتولفيهم، فاش كتولفي الخدمة، كتولي عندك الثقة في راسك. فاش كتولفي الهضرة كيولي لسانك مسرح مسرح مسرح. انا كان عندي des difficultés. واحد الان انا كنخدم على اللغة الفرنسية في الدار، حتى ندير لكم ان شاء الله فيديو، ناوية ندير لكم فيديو على كيفاش تعلموا اللغة الفرنسية في الدار بوحديتكم. ما غاديش نعطيكم des leçons حيت انا باقا كنتعلم، mais حيت القناة ديالي اصلا ماشي تعليمية اللغة الفرنسيه، انا عندي يعني مواضيع كنهضر عليهم، ف ما نقدرش ندير لكم غير لغة واحدة نعلمها لكم. بالحق ان شاء الله من بعد ناوية ندير une autre chaîne اللي غنهضر فيها على مواضيع، يعني نبقى نجيب لكم مواضيع نهضر لكم عليهم، مواضيع كما كنقول لكم مواضيع ثقافيه، قصص وداكشي، نقدر ندخل فيهم حتى تعليم اللغه، ماشي مشكل. ولكن هذه القناة هذه ماشي لتعليم اللغه. اختي، فين نقدروا نبوستيليو؟ تقدروا تقلبوا على les portes ouvertes، تدخلوا الفيسبوك، تدخلوا لجوجل، تقلبوا على les portes ouvertes ديال les centres d'appel. الا ما عرفتوش ديروا هاد القضيه، كتدفعوا من Mon Call Center. انا ديما كنقول لكم Mon Call Center احسن site تقدروا تدفعوا منه. Merci pour ce sujet, je vous en prie. واش كيقبلوا les débutants؟ Bien sûr كيقبلوا les débutants، pas forcément كان عندك expérience في les centres d'appel. ملي كيكون عندكم expérience كتنفعكم، ملي ما كيكونش عندكم expérience ما تتبلوكاوش، كتقدروا تدفعوا. عندي English ولكن اكادير ما فيهاش anglo، شنو الحل؟ هاد الاسئلة هادو ما نقدرش نجاوبكم عليهم لان انا ما عرفتش. الا ما كاينش centre d'appel في المدينة ديالك، كتحاول تدفع لمدينة اخرى. الا كنتي انسان تقدر انك او انك تمشي تسكني بوحديتك اولا شي واحد في la famille ديالك يسكن معاك بين ما خدمتي، وديك الساعة ما عرفتش الا قدرتي انك déménager، لان ما يمكنش ان الخدمة تحول عندك. يعني يبقى الحل هو انك انت تمشي تقلبي على الخدمه، او لا الا كان داركم يقدروا يتحولوا معاكم وتمشيو تخدموا في مدينة اخرى الا كانت فرصة العمل، لما لا؟ ولا قلبوا على شي خدمة اخرى اللي حداكم من غير centre d'appel. فين كاينين les centres d'appel بالعربيه؟ وشكرا مسبقا. Les centres d'appel في العربيه، مزيان هذا السؤال، زوين بزاف. Les centres d'appel بالعربية تيكونوا généralement في les services ديال clientèle، يعني Orange، انوي، مثلا Speedaf ديال livreur، مثلا مرجان مول مثلا، اللي كيهضروا بالعربيه، اللي كاينه la possibilité انهم يهضروا بالعربيه. ف غتقلبوا على les services. يعني انا كانت حتى جوميا كاينه في boulevard d'Anfa، كان فيها centre d'appel وقيله بالعربيه، يعني ما خفتش نكذب، كاينه في boulevard d'Anfa. تتقلبوا. صراحة انا اللي ما حاجة متاكدش منها ما تنبغيش نقولها. واش كاينين اللي كيطلبوا اللغة العربيه؟ اه كاينين. انا هادي هاد ال commentaire علاش وقفتي عليه؟ لان ما نقدرش نقراه لكم، لان الطريقة باش تقال، الطريقة كيف ما قلت لكم، كاينين الناس ما تعرفوش يهضروا وتبقى الراي ديالهم. انا مادام دايرة une chaîne YouTube الا وانني كنت ضروري ما نتعرض للانتقاد، الناس راه واصلين عليا وتنتقدوهم، يعني ماشي مشكل. غير هو باش نقول لكم انا نهار الاول قلت لكم ان كاينين الناس داروا ديورا، وغنعاود نقولها وغنعاود ناكد عليها، كاينين الناس داروا الديور، كاينين الناس داروا les projets من les centres d'appel، وانا كنعرفهم شخصيا، وماشي بالضبط بالريبه. باش نقول لكم كاينين الناس داروا. الا كنتي كتعرف تسير الامور ديالك، الا كنتي كتشد 4000 5000 درهم في الشهر وكنتي ساكن مع والديك وكنتي كتعرف تجمع، انا هادشي ما كنتش درتو في الاول، mais bon دابا عاد بديت كنتعلم ثقافة انني نجمع وداكشي، وتنقول لكم l'expérience ديالي علاش ولات عندي ديك الثقافة ديال انني نجمع وانني نزير راسي شويه، واخا مازال ماشي بزاف mais كنحاول. تنعاود لكم كيفاش حتى بديت كنتبنى هاد المنظور. Bonsoir، ممكن تقولي لي كيفاش تعلمتي français؟ غادي ندير لكم ان شاء الله فيديو على هادي، ما نقدرش حيت دابا déjà 14 دقيقه، فما نقدرش انني نطول في les réponses. ما تيخلصوش؟ بنتي دوزاتها مده. لا، formation كتخلص. شوفوا، ما تمشيوش centre d'appel باش نخلصوا، تمشيو centre d'appel باش نتخلصوا. ديما ديروها في راسكم، formation كتخلصي فيها، ما كتخلصيش فيها complet وكتخلصي وقيلا شي 80% ولا مع 85%، ولكن كتخلصي فيها وكتحسب حتى هي incluse. وكاين centres d'appel اللي كيخلصوا فحال ال salaire de base، donc formation تتخلص. اذا بداو عليكم جيبوا هادي، جيبوا هادي، خلصوا هادي، راه غير تخربيقه، غير كيكذبوا عليكم. واش الا عندك l'anglais احسن من français تقدر dépanner في l'entretien؟ Oui, bien sûr، الا عندك l'anglais احسن français تقدر تقلبي على service anglophone ولا bilingue، bilingue تخدمي بهم بجوج، pas forcément français. السلام عليكم اختي، تبارك الله عليك. الله يبارك فيك وشكرا على ال partage. شكرا لك انت اختي اللي يخطيك. بغيت نوضح لك واحد النقطه، الخدمة في centre d'appel هاهي تتختلف من واحد لواحد، ماشي كلهم تيديروا الوراق، ماشي كلشي تيخلصوا مزيان. كاين اللي تيقول ما توصلش l'objectif تاخدي غير 2000 درهم. سمحوا لي تنهضر بالزربه حيت انا اصلا في الحياة العامة ديالي كنهضر بالزربه، فالا جيتكم كنهضر بالزربه رالونتيو الفيديو، نقصوا من la vitesse وغاديو تسمعوا لي كنقول اه كنضحك معكم، ولكن نقصوا من la vitesse غتسمعوني بشكل اوضح. اش غنقول لكم؟ Les centres d'appel، علاش كنقول لكم سيروا قلبوا على les boîtes qui sont connues؟ سيروا قلبوا على les centres d'appel اللي معروفين، ما تمشوش تقلبوا على les centres d'appel les débutants اللي تيعطيك داكشي اللي بغا، اي حاجه اصلا كيقول لك فيها l'objectif، ولا ما درتش l'objectif ما تخلصيش. انا بالنسبة لي بلا ما تخدم، غتبقى تضرب في التماره وتضرب في l'énergie، وفي الاخر تجيك 2000 درهم. اش غدير لك 2000 درهم في هذا الوقت؟ اش غدير لك 2000 درهم؟ راه خاصك تخدم فوق السميك. اش غدير لك 2000 درهم؟ انا pour moi صراحة مع الناس انهم يخدموا، ولكن ما كنخدمش باش نضر راسي. ماشي 2000 درهم نتخلصها نمشي نحطها في صحتي، نمشي نحطها عند الطبيب. Donc c'est un point que صراحة كيضرني في خاطري، كنشوف الناس كيضربوا تماره وفي الاخر يعطي 2000 درهم في un centre d'appel، c'est n'importe quoi. سمحوا لي. اختي عافاك، les centres d'appel anglophones كيدوزو ليك entretien anglais ou français؟ Anglophone ou l'anglais، باللغة اللي غادي تهضري بها الا كان bilingue. اختي انا يلاه غادي نمشي لواحد centre d'appel هذا 3 mois، يعني غتكون مشات. كنتمنى انك تكوني دوزتي l'entretien مزيان، تكوني خدمتي. فغادي نقصوا هذا السؤال لان déjà البنت مشات. اختي واش كيفرضوا عليك ضروري تخرجي داك ال chiffre؟ جاوبت لكم déjà على هذا السؤال. اي حاجة فيها le chiffre، انا كنت خدامه في chiffre، ولكن كنت كنشد ال salaire ديالي، واخا ما نديرش le chiffre d'affaires كنت كنشد ال salaire ديالي. كيبقاو يعطيكم هي كيكون فيها stress، كيبقاو يعطيكم des avertissements انكم خصكم ديروا le chiffre ديالكم، le chiffre d'affaires، ولكن كتخلصي. فاش كيضربي واحد 6 mois انا كيما كديري ال chiffre راه كيقولوا لك بسلامه، c'est normal، ما غاديش يبقاو مجلسينك عندهم وانت ما كديريش le chiffre d'affaires، ولكن كتخلصي في الشهوره ديالك. هادشي اللي بغيت نوضح لكم. ديك الساعة انت تقدري تقلبي entre-temps، ملي تبان لك القضية انك مسلكاكش تما، راه كمخلصه وتتقلبي على راسك، ماشي مشكل. Je suis retraité âgé de 58 ans, je ne pense pas qu'ils acceptent les gens qui dépassent 45 ans. Je ne pense pas, mais on va chercher ensemble. بحال هاد les questions, on va les voir, on va chercher une fiche, un profil demandé par un centre d'appel et on va voir les critères qu'ils demandent derrière. كيطلبوا لك niveau bac اختي، وراهم كثار اللي كيطلبوا بالتجربه. Donc عندنا واحد السيد اللي déjà عنده تجربه، فقال لنا انهم كيقبلوا premier bac او ب niveau bac. Donc كنتمناو، حنا هادشي اللي بغينا، بغينا ان الفرص العمل تكون كثيرة بالنسبة للشباب. عافاك واش كاين خدمة عن بعد؟ كاينين عن بعد، ولكن ضروري ما يكون présentiel sur site مرة مره. يعني حنا دابا عندنا télétravail، ولكن عندنا télétravail غير جوج مرات في السيمانه، فما كنقدروش اننا نجلسو اكثر من جوج مرات في السيمانه. عافاك بنتي ولدي دفع عليهم بزاف وما قبلوش، عنده اللغة الانجليزيه. خصو يعرف علاش ما قبلوش. فاش كنمشيو ندوزو un centre d'appel ما كنتقبلوش، ما فيها باس انا نعيط لداك ال centre d'appel اولا نمشي عندهم مرة اخرى ونسولهم علاش انا ما تقبلتش. ما حتى شي مشكل، وغنعرف انا النقطة الضعف ديالي وغنمشي نخدم عليها. هادشي اللي كنديرو باش كنحاولوا اننا نطوروا من راسنا، ماشي ما تقبلتش صافي كنمشي كنجلس كنقول لا ما غنخدمش. Non، ما تقبلتش غنمشي نقلب علاش انا ما تقبلتش ونحاول نخدم على ال niveau ديالي ونغير la langue كاع الا كان ممكن انني نقرا langue اخرى. S'il vous plaît, pour les horaires du mois de Ramadan, une idée s'il vous plaît. Ramadan كتخدمي 8 heures. حنا كنا كنخدموا، حيت نقول لكم les centres d'appel francophones كاينين اللي كيخدموا مع كندا وكاين اللي كيخدموا مع فرنسا. اللي كيخدموا مع فرنسا كنشوفوا ال décalage ديالنا، بحال دابا حنا 7 ديالنا هي 7 ديالهم، لا، 7 ديالنا هي 8 ديالهم، ياكو؟ 7 ديالنا هي 8 ديالهم، يعني حنا مديكالين معاهم بساعه. فاش كنكونوا حنا مديكالين معاهم بساعه، يعني حنا خصنا ديما نتكونيكطاو قبل منهم هما بساعة باش يلاه كنوليو معاهم في نفس الوقت. فيعني مثلا هما كيبداو مع 8، انا خصني 7 نكون connectée، يساليو مع 7 هي 6 ديالنا، 6 ديالنا خصني نكون انا déjà déconnectée. Donc تنحسبوها فحال هكا. وكانت عندنا 8 heures في رمضان، كتكون عندك 8 heures، ما كيكونش عندك 9 heures de log. انا كنهضر بالفرنسيه مزيان؟ ماشي مزيان، mais نقدر نهضر مع الناس ونفهم. Du coup oui, bien sûr تقدري تخدمي، غير انك تطوري من اللغة ديالك مع الوقت. Merci, merci pour cette vidéo. بحالك اللي خرجوا على الشباب المغربي. هاد ال commentaire ما غاديش نجاوب عليه، ولكن غادي نجاوب بطريقة غير مباشره، ماشي على هاد ال commentaire عامه. انا ما عمرني قلت الناس سيروا خدموا في les centres d'appel. انا عمرني ما مشيت شجعت الناس انهم يخرجوا من خدامهم ويمشيو يقلبوا على خدمة في centre d'appel. انا انسانه كنشرح لكم الخدمة في les centres d'appel كيفاش كدار، كنعطيكم les conseils وكنجاوب، حيت كاينين بزاف الناس باغيين يخدموا، كاينين بزاف الناس كيقراو باغيين يخدموا، كاينين بزاف الناس ما لقاوش خدمة في ال domaine ديالهم باغيين باش يديبانيو. يعني انا ما غاديش نجي نحرم شي واحد اللي كيقلب على الخدمة وما نجاوبوش على الاسئلة اللي هو عنده. انا كنجاوب، عمرني قلت لشي واحد شنو دير في حياتك. الناس majeurs vaccinés، واحد عنده 25 26، ماشي انا اللي غنوري شنو غادي يدير، هو عارف الحياة ديالو وهو عارف ودارس. كاينين الناس اللي كيجمعوا باغيين يمشيو يقراو برا، كاينين الناس اللي باغيين يديروا. وقفت. la vidéo، غنضطر ندير مونتاج. عرفتو تفكرت انا ما عنديش stockage، غير الله يستر وصافي. الا ما بغيت مونطا لي هذا الفيديو ما عليناش. عرفتو شحال كنبقى واحله باش ندير مونتاج حيت stockage ما عنديش. مشيت ل mon call center، هو هذا le site، ها هي mon call center، هو هذا le site. كديروا se connecter باش كديروا لا عندكم un compte، ما عندكمش كديروا s'inscrire. كندير هاد la loupe اولا المكبره، غادي ندير centre d'appel. عندي 4 offres d'emploi. كاين طلع لينا هاد Cerise centre d'appel. المهم طلع لي انا هاد Cerise centre d'appel، ما عرف كنعرفوش، mais غادي نقول لكم عندي accueil. Cerise centre d'appel exerce depuis 8 ans, bientôt 8 ans، عنده 8 سنين، dans les missions d'appel et dispose de deux sites de production à Marrakech. هذا كاين à Marrakech. حنا نمشيو على هذا يلا. Nous travaillons essentiellement sur la vente des produits alimentaires surgelés, fidélisation et prospection. هادو كيديروا داكشي ديال la vente، كيبيعوا les produits surgelés وكيبيعوا حتى وكيديروا دوك ال prospection. Donc عندنا غنشوفوا، حنا بغينا نعرفوا غير شنو كيطلبوا، ياكو؟ هاهي profil recherché، profil recherché ها هو كتلقاوها profil هنا، غتعرفوا واش كيطلبوا الباك ولا ال premier bac ولا شنو كيطلبوا. Donc شنو عندي؟ Vous cherchez la stabilité, alors n'hésitez pas à postuler. مهم. Vous êtes disponible immédiatement. يعني عندكم تقدروا انكم تمشوا ديك الساعة. Vous avez le sens de la relation client, vous avez une écoute active et vous êtes autonome. ياكو؟ ها عندكم كلشي كلشي كلشي. Cerise au cœur de la ville de Marrakech et vous offre environnement de travail agréable, des avantages sociaux. عندكم la CNSS, l'AMO, CDI, formation continue. وعندكم من 9 ل 7، يعني هنا شحال عندنا من ساعه؟ حسبوا نتوما من 9 ل 7 شحال عندكم. 9 ل 7 يعني عندكم تقريبا 9 heures de log je pense. Salaire fixe plus prime. غير هما ما دايرينش ليكم واش باغيين premier bac ولا. حنا غادي نشوف، غنديرو centre d'appel. بغيت نقلب لكم انا على une fiche اللي يكون فيها le niveau. ها ما عطاني، قلبو ما عطانيش، عطاتني غير هذا سوريز، ما عرفتش. عندكم هنا postuler، يعني كتقدروا تدفعوا ليهم. هاي عندكم postuler هنايا، ولكن انا خصني نقلب دابا على centre d'appel، call center. غندير call center، call، هيا عندي expert call center. بغيت غير نشوف لكم انا شنو كيطلبوا. هاي عندي sept offres، عندي émission، ها هما كاتبين لكم كلشي هادو الا شنو كيطلبوا comme un bon sens. Voilà، ما كتمش انهم خاصهم le bac ولا ماشي. المهم ها ما عندكم salaire de base 4000 درهم، prime d'assiduité 500 درهم، يعني خاصكم ما تكونوش كتغيبوا ولا تابسونطا ولا سميتو. Prime de rendement déplafonnée très intéressante، challenge et animation، avantages sociaux، perspectives d'évolution، week-end off. عندكم week-end off. هاما قلت لكم غير قلبوا راه غتلقاو عندكم كلشي هادو. Qualifier des fiches clients، traiter les objections. ولكن حنا بغينا نعرفوكم اشنو كطلبوا. كيديروش واش كيطلبوا ال premier bac ولا باك، صراحه ما كاتبينهمش. غنقلبوا est-ce que je dois avoir le bac ou le niveau bac pour travailler dans un centre d'appel au Maroc؟ نتمنى هادشي كامل نقلبو. Niveau bac ou bac plus، niveau bac ou bac plus exactement. هاي طالعه لي niveau bac ou bac plus، donc تقدروا انكم تخدموا ب le niveau. يمكن نظن ان هذا غيكون اخر فيديو على centre d'appel في la chaîne ديالي في هاد الشهرين اللي جايه. ما غنعاودش نهضر على centre d'appel حيت خليت لكم تقريبا كاع les réponses اللي غتحتاجوهم. بالحق الا كانوا عندكم d'autres questions، انكم كتسولوني اسئله اللي ما جاوبتش عليهم، غنجمعهم وغندير لكم فيديو اخر. Mais انا المحتوى ديالي ماشي هو les centres d'appel، انا المحتوى ديالي. ماشي تعليمي، ولكن كنحاول انني نخليكم احسن نسخه من راسكم وتلقاو bien sûr الطريق الا كنتو تالفين. فكنحاول انني نعطيكم حتى des astuces العناية بالبشره، des astuces ديال المكياج. Donc المحتوى ديالي بنات ولاد، كلشي يقدر يتفرج فيه، حيت كيف ما كاينين des vidéos د المكياج، كاينين des vidéos ثقافيين، كاينين des vidéos انني نقدر نهضر معكم على développement personnel. فكنتمنى ان هاد النوع ديال الفيديوهات يكون كيعجبكم. تهلاو ليا في راسكم، تلقاو فيديو جديد، بسلامه.